ماما صبرك عليك من الشكلاط. هنا غنديرو طاجين خفان زربن، مطيشه دواور خليتها بالقشره ديالها والبصله دواور. غنديرو الزيت، نعم، غنديرو شوية الزعتر، اللي بغا يديرو يديرو، مبغاش راه كيعطي ريحه زوينة. هنا زدت كفته كما بغيتو، كفته دجاج ولا بيبي بحال بحال. هنا غناخذ الضامه ديال الزعفران وغندير هنايا كاس، غندير فيه الملحة والبزار وسكينجبير. هنا غناخذ الثومه حتى هي غنديرها بحال هكا كما هي ما نحكاش. صافي، هنا خلطت كاع المكونات، غادي نديرهم فوق هاد البطاطا. درت بطاطا دوائر، خلطت ما بين البطاطا الحلوة والبطاطا العاديه. صافي، غادي نكب فوقهم هاد العطريه هادي. هنا رشيت عليه شوية الربيع من الفوق، وغادي ندير واحد حامض، شوية حامض مصير. ايوا بعد ما درنا الحامض غندير واحد شوية ديال الزيتون. كيجي غزال هاد الطاجين بزاف، غير جربوه كيجي زوين بزاف. ايوا هكا الوصفة كتكون سهلة ساهله مهله سريعه، ما كتاخذش الوقت. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش ديروا ليا like و abonner، وما تنساوش تخليو لي التعاليق ديالكم باش نشوف الوصفات اللي تعجبوكم واللي ما تعجبوكمش والاراء ديالكم بصفة عامه.